ثورة تشرين. ها؟ ثورة تشرين. دموع. ليش؟ تأملتي خير بهاي الثورة؟ تأملت بأنه يصير شيء إلنا، بس ما صار شيء مع الأسف. خسرنا أولادنا، خسرنا أخوتنا، خسرنا هواي شباب، طينا دم هواية، بس على الخالي بلاش. وين كان الخلل؟ بينا. الخلل مو بالسياسي، الخلل بينا. شلون؟ لأن احنا المفروض احنا كشعب نكون كلمة واحدة. مو يجينا أي واحد يقول لنا كلمة نطش. ضد.